السلام عليكم. كنادي جلالة الملك والمحسنين. أنا ابتسام الركيبي، ساكنة في الشرعي حي جديد. أنا كنعادي واحد المرض، وعيت نسبق وعيت نجري والو. دابا هانا شوفوا حالي، عافاكم ما كنوضش ما كنوقفش، ما وقفيش ما كنوضش، وكلشي هابط وما كنعسش الحباب، ما كنعسش، ما كنشوفش النعاس. شوفوا من حالي، نقول لكم حنين. كنتمنى الفيديو يشوفوا سيدنا، يشوفوه الناس الكبار، يشوفوا الحباب يحنوا عليا، يشوفوني يحنوا قلبهم. كي كنت كي وليت، ما كنتش هكا انايا. انا جلالة الملك كنتمنى هادشي تشوفو، كنتمنى انا وكرفصة.